بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أقدم لكم طريقة تجهيز وتركيب تلسكوب عاكس قطر 8 إنش بطريقة سهلة وبأبسط المواد المتوفرة أو التي بالإمكان تجهيزها وشرائها عن طريق الإنترنت من موقع علي إكسبرس أو أي موقع آخر، وخصوصا في العراق. ولكن أود أن أنبه إلى أن صناعة التلسكوب تحتاج إلى دقة عالية في التركيب، وإلا فلن تحصل على نتيجة جيدة. لذلك تابعوا الشرح عسى أن يكون فيه فائدة للجميع. بسم الله وعلى بركة الله. نبدأ بشرح أجزاء التلسكوب، وأن أهم جزء هو مرآة عاكسة قطر 8 إنش وبعد بؤري 750 ملم أي 75 سنتيمتر. بالإمكان تجهيزها عن طريق الإنترنت من خلال موقع علي إكسبرس. نحتاج كذلك إلى مرآة ثانوية تكون بيضاوية قطر 7 سنتيمتر تقريبا. نقوم بعمل تركيب لتثبيتها من خلال أنبوب قطر 2 إنش وبعض الأدوات التي نقوم بتثبيتها في مكانها. نحتاج كذلك إلى قاعدة لتثبيت العدسة العينية، والتي تسهل عملية التحكم في موقع العدسة العينية ولضبط الرؤية. وبالإمكان أيضا شرائها عن طريق الإنترنت. نحتاج كذلك إلى قطعتين من الخشب. الأولى تكون قاعدة بقطر 10 إنش، بالإمكان صناعتها من الخشب أو من البلاستيك. والقطعة الثانية هي التي يقوم بتركيب المرآة عليها، وعلى القطعة الخشبية الثانية تحتوي على نوابض حلزونية لتسهيل عملية التحكم في اتجاه المرآة وضبط اتجاهها لتركيز الرؤية، وتكون بهذا الشكل. نحتاج كذلك إلى أنبوب بلاستيكي قطر 10 إنش الذي سوف يكون الهيكل الأساسي للتلسكوب بطول 70 سنتيمتر تقريبا. نقوم بعمل فتحة قطر 2 إنش لتركيب قاعدة العدسة العينية، وكذلك تركيب المرآة الثانوية بشكل مقابل للعدسة العينية التي سوف تقوم بعكس الصورة من خلال المرآة الرئيسية للمرآة الثانوية والعدسة العينية. الآن سوف نقوم بشرح كيفية تصميم التلسكوب وآلية عمله لكي يكون واضح لمن يريد الاستعانة في هذا المخطط لتصميم التلسكوب الخاص به.